A mis jugadoras por cómo han competido el partido. Creo que ha habido dos partes bien definidas. La primera parte hemos competido y hemos jugado bien y la segunda parte la hemos competido. Sin embargo, el juego ha ido más para Túnez. Sacar un resultado positivo, meter goles fuera, dos goles fuera, es un buen resultado, pero ni mucho menos lo tenemos hecho. Tenemos que ir a casa y ir a ganar el partido, que es lo que sabe hacer Marruecos. Bon، الحمد لله على la victoire. احنا فرحانين بها بزاف في ظل الظروف اللي لعبنا فيها. ال terrain كان صعيب شويه، ما قدرناش ن imposer يو style de jeu ديالنا، mais الحمد لله يعني تعايشنا مع الظروف وقدرنا الحمد لله نربحوا. دابا حنا دزنا يعني ال premier pas درناها، donc باقي لينا ان شاء الله ال deuxième pas اللي غادي تكون عندنا في ال terrain ديالنا، اللي غادي نكونوا مرتاحين اكثر وغادي غيكون معنا الجمهور غادي يعاوننا ان شاء الله. Bon، حنا دابا غادي نقدر نساو هذه المقابله، ناخذوا الزوين اللي فيها ونركزوا على الحويجات اللي درنا خايبين ما نعاودوهمش، ون préparer يو الماتش ديالنا ان شاء الله اللي كنتمناو اننا نلعبوه بواحد التركيز عالي وواحد الاريحيه اكثر ونثقوا في راسنا اكثر باش نقدروا ن imposer يو style de jeu ديالنا وناخذوا البطاقة العبور للدور الاخير ان شاء الله. هادشي اللي كنفكروا فيه.